قلت له يرحب بيك، قال انشب، يقول عليك اجا بابا. هو شنو علاقة اللي يغني ما يغني؟ لا باس لا باس. جبت على العرب اكو واحد فايت الوقت اجاني نايم هو بالكامل فندق، جبت على طاني بياته بديع، بس يعني هو ما عرفت اسمه من زمان على العرب وكذا. ايه. من طانا هاي الابيات انا ما حافظها. على العرب كفت مواشي وناحت تمر روحي على احبابي. هو اي بس هو فات الوقت شوية. اي تمر روحي على احبابي وناحت وكل عود ذهب ورقة. وناحت العرب، انت جبت هسه. اي والله العرب كفت مواشيها ونحت وانا بدار الحين شلون بي؟ هو شنو هذا الولد فايت الوقت يا حبيبي. اي سميته بدي سجلته ذاك الوقت. ذاك الوقت. شلون ولد يعني في اختيار مثل وجوهكم اخويا. اي قال وناحت تمر روحي على احباب وناحت وكل عود الذهب ورقة وانا عود الحق. العرب.